السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي في لو كور لا droite dans le plan. غادي نشوفوا la représentation paramétrique d'une droite et l'équation cartésienne d'une droite. La droite dans le plan est le vecteur directeur, soit à un point du plan et le vecteur U un vecteur non nul. غادي نبلاصيو un point dans le plan, le point A, واحد le vecteur U. L'ensemble du point M qui vérifie هاد العلاقة يعني لو فيكتور AM كتساوي كيو. مثلا حنا شنو المعنى AM كتساوي كيو؟ المعنى أن المستقيم الحامل للمتجهة U والمستقيم المار من نقطة A بعدا راه متوازيان. إذا هذيك النقطة M تقدر تكون هنايا، تقدر تكون هنايا مثلا، تقدر تكون هنايا. إذا منين غادي إذا مجموعة النقط لونسومبل دي بوان M، يعني ديك النقطة ام راه عندها بزاف ديال البلايص. الا رسمنا المستقيم كيمر من هاد النقاط، هاد لونسومبل دي بوان ام اللي كيحقق لينا هاد العلاقة لو فيكتور ام كيساوي واحد العدد ك في لو فيكتور يو، مجموعة النقاط ام التي تحقق العلاقة فيكتور ام ايكال كيو، بحيث ك ينتمي الى ار، هي مستقيم كيمر من نقطة A et de vecteur directeur ومتجهته الموجهة U. إذن عنده هاد المستقيم دي غيكون عنده واحد المتجهة موجهة اللي هي هاد لو فيكتور U. وكنوطيو لا دغوات دي، غنوطيو لا دغوات دي entre parenthèses A، بمعنى لا دغوات دي passe par le point A est dirigé par le vecteur U. بمعنى المستقيم دي يمر من النقطة A وموجه بالمتجهة U، يعني المتجهة الموجهة ديال المستقيم دي هي المتجهة U. إذا النقطة هنايا هي كيمر لينا من النقطة A والمتجهة الموجهة U. كما نلاحظ مثلا إلا بلاصينا مثلا نقطة M هنايا، راه لو فيكتور AM راه كيساوي لينا واحد العدد ك في المتجهة U. علاش؟ لأن هاد les deux vecteurs AM et U sont collinéaires. المتجهتين AM و U متجهتين مستقيميتين. Soit la représentation paramétrique d'une droite, soit A a pour coordonnées X, A, Y, A, et U, le vecteur U a pour coordonnées alpha, bêta, la droite D, pardon, D qui passe par le point A est dirigée par le vecteur U. إذن غنعتبروا واحد المستقيم دي موجه بالمتجهه الموجهه اللي هي يو. انا نرسموا حنا واحد المتجهه يو ا كونديسيون كو هذا المستقيم الحامل للمتجهه يو كيوازينا المستقيم ديال حنا نرسموه هكذا مثلا. جيد. اذا المستقيم دي كيمر لينا من نقطه ا، اذا ا كتنتمي هذا المستقيم. جيد. اذا ا ا بور كوردوني اكس ا ايكغيك ا، لو فيكتور يو ا بور كوردوني الفا بيتا، لا droite دي معرفه بين لا droite دي il passe par le point A et dirigé par le vecteur U. إلا حنا مثلا قلنا M، نعتبر واحد النقطة M a pour coordonnées X Y كتنتمي لهذا المستقيم دي qui passe par le point A et dirigé par le vecteur U. مثلا حنا نديرو M هنايا، إذا M كتنتمي لهذا المستقيم دي، إذا هذا المتجه AM شحال كتساوي؟ راه هذا المتجه AM راه كتساوي واحد العدد ك في المتجهة U، لأن les deux vecteurs AM et U sont collinéaires. جيد. قلنا M a pour coordonnées X, Y والنقطة A a pour coordonnées X, A, Y, A. بغينا نحددو إحداثيات ديال المتجهة AM. إذا المتجهة AM لو فيكتور AM، إذا نديرو X moins X A، Y moins Y A. جيد. وهنا عندنا لو فيكتور U، وحنا بغينا الاحداثيات ديال كيو، يعني غنضربوا المتجهه يو في العدد ك. راه يو ذات الاحداثيات الفا بيتا، اذا كيو اذا ك الفا او الفا ك ا بيتا ك. راه قلنا لو فيكتور ام كيساوي لو فيكتور كيو. شنو المعنى؟ قلنا في القاعده الا كان عندنا
deux vecteurs égaux كيتعني بان لابسيس ديال هذاك لو بروميي فيكتور كيساوي لابسيس دو دوزيام فيكتور بمعنى لابسيس ديال لو فيكتور ام كيساوي لينا لابسيس دو فيكتور كا يو. اذا الفا كا عاوتاني لوردوني دو فيكتور ام y موان y a كيساوي بيتا كا. اذا راه بحال كتبنا هنا ان سيستيم. اذا غادي نردو هاد موان اكس ا للطرف الاخر. اذا غتولي لنا اكس كتساوي اكس ا بلس الفا كا y كتساوي y a بلس بيتا كا. هنا كتبنا ان سيستيم. هاد لو سيستيم كنسميولو لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات دي. اذا كما تلاحظون x كيساوي x a بلس الفا كا او كا الفا y كتساوي y a بلس كا بيتا. وهاد العدد كا كينتمي ل R appartient à l'ensemble R. هاد لو سيستيم اللي كتبنا s'appelle la représentation paramétrique de la droite D passant par le point A à pour coordonnées x a y a est dirigé par le vecteur U à pour coordonnées alpha bêta. On considère les points E à pour coordonnées moins 1, 2, F à pour coordonnées 2, 3 et G à pour coordonnées 1, moins 1 déterminés en représentation paramétrique de la droite EF. إذن لينا بغينا نديرو la représentation paramétrique d'une droite. خصنا الأول un point وخصنا le vecteur directeur. Le vecteur directeur de la droite EF شنو هو le vecteur EF. إذن هاد EF نكتبو أون هاد la droite EF. Il passe imma par le point E ou là par le point F. حنا نديرو il passe par le point E et dirigé par le vecteur EF بكل بساطة. إذا شنو غادي نديرو on doit déterminer les coordonnées du vecteur EF. إذا EF شحال les coordonnées ديال EF XF moins XE. إذا جوج ناقص ناقص واحد اللي غتعطينا 3. 3 ناقص جوج واحد. وعندنا لو بوين E ابور كوردوني شحال ناقص واحد جوج. اذا غنجيو حنا نكتبوا لو سيستيم. شنو لو كنكتبوا اكس y كتساوي قلنا كنكتبوا اكس ا y ا اكس ا حنا غندير هي النقطه او قدام النقطه. اذا ناقص واحد ونجيو هنا نكتبوا جوج زائد وناخذوا حنا لي كوردوني دي فيكتور او اف اللي هو لو فيكتور ديريكتور 3 نضربوه في العدد ك 3 ك وناخدو واحد اللي هو لوردوني نضربو في العدد ك يعني غادي نحيدو واحد ك اللي هي ك. وهاد العدد ك كينتمي لينا l'ensemble R. Voilà, هاد لو سيستيم est la représentation paramétrique de la droite EF. السؤال الثاني le point G appartient-il à la droite EF. واش النقطة G كتنتمي لهاد la droite EF. شنو غادي نديرو غنجيو حنا نعوضو لي كوردوني ديال لو بوين جي. غنديرو اكس جي و y جي وغنشوفو في التالي واش غنلقاو لو ميم نومبر كا. غنديرو اكس جي غادي نديرو هنايا اكس جي كتساوي موانز بلس 3 كا y جي كتساوي 2 بلس كا وغادي نكملو. الوغ اكس جي شحال هي واحد ايغال موانز 1 بلس 3 كا وهنا y جي اللي هي موانز اذا 2 بلس كا. دونك هنا اذا 3 كا. اذا هاد 3 كا غنردو هاد موانز للطرف الاخر تعطي لينا واحد. اذا جوج. اذا كا كتساوي جوج على 3 وهنايا غتعطينا كا كتساوي ناقص 3. اذا لقينا كا هنا كيساوي جوج على 3 وهنا لقينا كا يساوي ناقص 3 وهذا الشيء غير ممكن. الوغ في التالي غنستنتجو خصنا نلقاو نفس العدد. الا ما لقيناش نفس العدد غنقولوا الوغ جي لو بوين جي باردون الوغ جي n'appartient pas à la droite EF او EF مباشرة. Équation cartésienne d'une droite. Le plan P a rapporté un repère OIJ. Toute droite dans le plan admet une équation cartésienne.
كل مستقيم من المستوى كيقبل واحد ايكواسيون كارتيزيان على الشكل ax بلس by بلس c كتساوي الصفر، بحيث هاد لو كوبل ا بي كيخالف لو كوبل صفر صفر. وهاد الكتابه كتعني بان ا و بي كيخالفوا بالصفر، اما ا يخالف يعني ا كيخالف الصفر و بي كيخالف الصفر، او يعني ا كيخالف الصفر او بي كيخالف الصفر. Déterminer l'équation cartésienne de la droite D. Passons par le point A. A pour coordonnées moins 1, 1 et de vecteurs directeur U. إذا بغينا تحديد l'équation cartésienne ديال la droite D، واحد la droite D. Le vecteur directeur هو le vecteur U وكتمر لينا من واحد النقطة A. دي كي غادي نديرو؟ أول حاجة شنو غادي نديرو؟ غادي نعتبروا واحد النقطة مثلا ام كتنتمي لهذا المستقيم دي. هذه النقطة ام مثلا ذات الإحداثيات اكس ايكغيك كتنتمي، ونقطة ام من المستوى هذه النقطة ام كتنتمي ام appartient à la droite D qui passe par le point A dirigé par le vecteur U. M appartient à la droite D qui passe par le point A dirigé par le vecteur directeur U. كتعني شنو كتعني؟ كتعني بان هاد لو فيكتور AM نورمالمون AM راه كيتساوي واحد العدد ك في U، بمعنى ان لي دو فيكتور AM et U sont collinéaires. و شفنا في لا كونديسيون دو كولينياريتي الا كان عندنا دو فيكتور سون كولينيير بمعنى لو ديتيرمينون ديال لي دو فيكتور AM et U شحال كيساوي الصفر. alors le déterminant le vecteur AM et le vecteur U كتساوي الصفر. ودابا نجيو نحسبوا حنا لو ديتيرمينون ديال لو فيكتور AM et le vecteur U شحال كيساوي. لو فيكتور AM اذا لو فيكتور AM الاحداثيات ديال لو فيكتور AM شحال غادي يكون؟ عندنا AM mx موان A هي x بلس 1 عاوتاني y موان 1. اذا غادي نحطو هنا x بلس 1 وهنا y موان 1 ديال لو فيكتور AM، وهنا في لا دوزيام كولون نحطو لي كوردوني دو فيكتور U اللي هما جوج واحد. اذا شحال كتساوي x بلس 1 ملتيبلي بار 1 هي x بلس 1 موان 2 فاكتور y موان 1. إذا هي x بلس 1 موان 2y بلس 2 اللي هي x موان 2y بلس 3. إذا لو ديتيرمينون دو فيكتور AM et U égale x موان 2y باردون باش شوية لتحت ديتيرمينون دو فيكتور AM et U égale x موان 2y بلس 3. راه قلنا بان لو ديتيرمينون بويسك لو ديتيرمينون دو AM et U كيساوي لنا الصفر، راه كتعني بان هاد x موان 2y بلس 3 ايكال 0. اذا x موان 2y بلس 3 c'est l'équation cartésienne de la droite D qui passe par le point A et dirigée par le vecteur directeur U. Propriété. Le plan P est rapporté à un repère OIJ, soit A, B et C des nombres réels avec A, B différents du 0, 0. واحد الملاحظة، عندنا هنا x moins 2y plus 3 égale 0 هي l'équation cartésienne de la droite D. كما تلاحظون le vecteur U يعني le vecteur directeur a pour coordonnées 2, 1. إلا لاحظتوا هاد جوج راه كاينه هي أول عدد اللي مضروب في y، بمعنى درنا حنا ليكواسيون كارتيزيان ديال واحد لا دغوات على شكل ax بلس by بلس c ايكال 0. العدد اللي مضروب في y هو b. الا لاحظتوا جوج راه هو لوبوزي ديال ناقص جوج، بمعنى بحال درنا موان b. اذا بحال u راه عندها لي كوردوني ديالها موان b، وهاد واحد هو العدد اللي مضروب في x اللي هو a. اذا مثلا الا عندنا مثلا ليكواسيون ديجا كارتيزيان ديال اون دغوات، غادي نطلعوا من هذيك ليكواسيون كارتيزيان لي كوردوني دو فيكتور ديريكتور. اذا
soit AB c'est des nombres réels avec AB, le couple AB différent du couple 0, 0, l'ensemble des points M à coordonnées x, y tels que AX plus BY plus C égale à 0 est une droite dirigée par le vecteur. Il y a عندنا واحد لونسومبل ديال لو بوين بحيث AX plus BY plus C كتساوي صفر. تعطات لينا واحد المعادله اون ايكواسيون كارتيزيان على الشكل AX plus BY plus C كصفر. راه هاد المعادله ديال واحد لا droite dirigée par le vecteur U، ولكن لي كوردوني دو فيكتور U شنو هما؟ راه بي كنديرو العكس ديالو، غادي نديرو موان بي، ولكن العدد اللي مضروب في اكس كنخليو كما هو، كنديرو ا بكل بساطه. Soit des équations cartésiennes de x moins y plus 3 égale 0, déterminer un point appartenant à la droite D. Deuxièmement, déterminer un vecteur directeur de la droite D. Le point B pour coordonnées 1, 5 appartient-il à la droite D. والسؤال الأول باش نحدو واحد النقطة كتنتمي لهذا المستقيم دي اللي عنده ليكواسيون كارتيزيان دو x moins y plus 3. نقولو باغ اكزومبل بور x مثلا مثلا x يساوي 1. pour x égale à 1 on a غنعوضو x بواحد. et alors 2 fois 1 moins y plus 3 égale à 0. إذا moins y شحال كتساوي 2 plus 3 هي 5 ردوها للطرف الآخر moins 5 donc y égale à 5. إذا on a trouvé un point مثلا on a donc a pour coordonnées x راه هو l'abscisse 1 y لقينا 5 appartient à la droite D. هكذا السؤال الأول. السؤال الثاني déterminer un vecteur directeur de la droite D. حسب اللي شفنا داكشي اللي شفنا في لو كور. شنو هو لو فيكتور؟ لو فيكتور ديريكتور سوا مثلا سوا U un vecteur directeur de la droite D ولا دو دي مباشرة. إذا هاد لو فيكتور U شنو هما لي كوردوني؟ راه قلنا موان بي أ. شنو هو العدد بي؟ هو العدد ناقص 1. يعني حنا بغينا ناقص 1، بي هو ناقص 1، يعني غندير ناقص 1، والعدد ا هو العدد اللي مضروب في اكس اللي هو العدد 2. اذا دونك لو فيكتور U a pour coordonnées moins z اللي هي 1 2. لو بوين B a pour coordonnées 1 5 appartient-il à la droite D. غادي نديرو غادي نعوضو لي كوردوني دو بوين بي في الطرف الايسر ونشوفو واش نلقاو الصفر. غنديرو 2 xb moins yb plus 3 تساوي نعوضو xb بالابسيس دو بوين بي اللي هو العدد 1 moins yb إذا 5 plus 3. كما تلاحظ 2 fois 1 c'est 2 plus 3 اللي هي 5 moins 5 كتعطي صفر. إذا لي كوردوني دو بوين بي فيريفي ليكواسيون كارديزيان. إحداثية نقطة B تحقق لنا المعادلة دو x ناقص y زائد 3 تساوي صفر. إذا لو بوين B alors le point B a pour coordonnées 1 5 appartient à la droite D بكل بساطة. إذا فوالا سالينا la deuxième partie. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.